السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلاب الصف الثاني الثانوي. اليوم إن شاء الله بنراجع مع بعض الجزء الأول من منهج الرياضيات الخاص بالاحتمالات يا جماعة اللي هو الإيه الترم التالت إن شاء الله. نشوف كده مع بعض الأسئلة بتتكلم عن إيه يا شباب. أول سؤال يقول لك إذا ألقيت قطعة نقود مرتين فإن ثلاث من النواتج الممكنة هي ال و ال تي و تي ال، فما الناتج الرابع يا شباب؟ على اعتبار إن إيه؟ على اعتبار إن ال هي الشعار والتي هي الكتابة. طبعا لما ارمي يا جماعة قطعة نقود يبقى عندي احتمالين، اما ال واما تي. دي الرمية الأولى. الرمية التانية نفس الشيء يبقى ال تي، والرمية هنا كمان ال تي. السمبل سبيس عندك بيكون ال طبعا اخد ال مع ال يا جماعة، ثم ال مع تي، ثم التي مع ال، ثم التي مع تي. إذا ده اللي ناقص يا جماعة عندنا، ده اللي ناقص التي مع تي. السؤال التالي بيقول لك محل لبيع الملابس فيه 9 ماركات من البدلات، لكل منها 5 موديلات مختلفة، لكل موديل 4 ألوان مختلفة، كم نوع مختلف من البدلات؟ هنا هستعمل مبدأ العدد الأساسي يا جماعة. مبدأ العدد الأساسي أضرب كله في بعضه، 9 في 4 في 5، كل طبعا 4 في 5 ب20 في 9 بيدينا 108. استعمل مبدأ العدد الأساسي في إيجاد عدد النواتج الممكنة لتجربة رمي مكعب الأرقام 4 مرات. لما يجي لك بقى حاجة زي كده شوف عندي كام نتيجة. مثلا عندي هنا نتيجتين أهو، نتيجتين. طب هرميها كام مرة؟ 4 مرات، يبقى أحط أس 4، يبقى أس 4 كده، تمام كده. طيب لو كان عندي هنا أقل مكعب أرقام، عندي كام نتيجة مكعب أرقام؟ عندي 6 نتائج. عندي إما يكون 1 أو 2 أو 3 أو 4 أو 5 أو 6، صح؟ 6 نتائج، يبقى أقول له 6. طب كم مرة؟ قال لك 4 مرات. 6 أس 4 يا جماعة. الحاسبة كده بسرعة نجيبها، نقول له 6 أس 4 هي 6 أس 4 بتساوي 1296. نختار يا جماعة الأرقام، يبقى 1296. السؤال التالت، السؤال اللي بعد مكرر شك منه. أوجد احتمال استقرار المؤشر على اللون الأزرق. الأزرق يا جماعة عندنا هنا هو اتورق بس هو 30 درجة، 30 دي 30، والدايرة كاملة 360، يبقى 30 اسم 360. اختصر القدام عاديا واسم على 3 وعلى 3 هيدينا 1 على كام؟ 12. طيب السؤال اللي بعده، إذا ألقيت قطعة نقود مرتين فما عدد النواتج الممكنة يا جماعة؟ عملها أول سؤال كان 4. هنا النواتج كانت عاملة إزاي؟ كانت جاية لك مثلا، كانت جاية ال تي تي. وقف 5 من اللاعبين في كرة السلة في خط مستقيم لالتقاط الصورة مع احتمال أن يصطفوا من الأكثر إلى الأطول. طبعا يا جماعة لما يصطفوا من الأكثر إلى الأطول دي حاجة واحدة بس، احتمال واحد فقط، مش هي أكتر من كده، تمام كده؟ ده احتمال واحد بس. المهم هو يقفوا كام طريقة يقفوا؟ هما 5. اتفقنا قبل كده لما يكونوا اصطفوا في صف واحد يبقى مضروب ال n على طول. يبقى الحل عندك الحل بيساوي، أقول له 1 على مضروب ال n اللي هو مضروب ال5 يا جماعة. طبعا مضروب ال5 اللي هو بكام؟ ب120. نتأكد برضه معلش أهو، نقول له هنا 1 على مضروب ال5 يا جماعة، شيفت مضروبين. أنا عملت على بخش الدنيا. بيساوي 1 على 120. السؤال التالي، ألقى كمال مكعب مركب مرتين. طب يقول لي يا جماعة المكعب ألقي مرتين هي نفسها بالظبط لو قلنا مكعبين مختلفين، يعني ما احتمال يحصل على عدد زوجي في الرمية الأولى ثم عدد فردي في الرمية النهائي التاني. طالما قال لي كلمة ثم أو أو كم من ده، إذا هي حوادث مستقلة وغير مستقلة يا شباب. يبقى أنا أتعامل معاها بقى إيه؟ بالضرب. يعني لو كان قال لي أو يبقى بالجمع. طيب هنا احتمال يا جماعة يحصل عدد زوجي، الزوجي النص بالظبط، يبقى نقول النص. طب ضرب عدد فردي كمان النص التاني، هيدينا إيه؟ ربع. نص في نص بربع. تتكون لجنة نشاطات في مدرستك من 10 طلاب. إذا اختار المدير 3 طلاب منهم
تزيين المدرسة. ما احتمال اختيار حسين ومصطفى وصالح؟ طبعا يا جماعة حسين ومصطفى وصالح هو نفسه صالح ومصطفى حسين، مش اختلاف بينهم خالص، إذا الترتيب عندي غير مهم. تمام، هستعمل إيه؟ التوفيق. ولكن دول يجوا مع بعض كم مرة؟ هيجوا مع بعض مرة واحدة، صح؟ يبقى الحل أقول له إيه؟ 1/10 هاخدهم تلاتات، توفيق. ماشي يا شباب، ونحطها في الحاسبة زي ما هي بالظبط. نقول له كده 1/10. التوافق يا جماعة عند علامة القسمة، شيفت قسمة 3 يساوي 1/100 وإيه؟ و20. يبقى الحل عندي أهو 1/120. طبعا على فكرة يا جماعة لو إحنا قلنا مثلا على اعتبار إن الترتيب هنا مهم، هتفرق؟ هيطلع نفس الحل بالظبط، ولكن لازم تكون فاهم الشغل بيلعب إزاي. الترتيب مهم يعني إيه هنا يا جماعة؟ يعني حسين ومصطفى وصالح غير صالح مصطفى حسين غير مصطفى صالح حسين، مختلفين عن بعض، صح؟ يبقى انا هعمل ايه؟ هقول له طبعا مع بعض بيضربوا مع بعض فوق، مش مره واحده، لا، هيبقوا كم مره يجوا مع بعض؟ مضروب التلاتة. هيبدلوا مع بعض يا جماعه على كم كله؟ تقول له على 10 تباديل 3. واضح كده يا شباب؟ ونحط في الحاسبه كده ونشوف. اقول له هنا مضروب التلاتة يا جماعه، نمسح ده خلاص. 3 مضروب على مين؟ 10. التباديل علامة الضرب، شفت ضرب يا جماعة 3. نفس الحل 1/120. تمام كده؟ إذا احنا يا جماعة احنا بنحلها بكيفنا احنا بس على حسب الفهم. حاول تركز، الموضوع إن شاء الله سهل. إذا جلست أنت و5 من أصدقائك حول طاولة مستديرة تناول الطعام، واخترتم مقاعدكم عشوائيا، مع احتمال أن تجلسوا مرتبين حسب العمر. برضه يا جماعة الترتيب حسب العمر بيكون إيه؟ مرة واحدة بس. تمام كده؟ الفكرة كلها في إيه هنا؟ على طاولة يا جماعة مستديرة، اتفقنا من شوية لو واقفين مع بعض صف واحد كده يا جماعة، بقول له مضروب ال n. طب لو هي طاولة مستديرة هيبقى مضروب ال n ناقص 1. ناقص 1 يا جماعة. هم قال لك أنت كام؟ أنت و5 يعني 6 كلكم، صح؟ 6 يبقى مضروب ناقص منها 1. أو 1 على كام؟ على مضروب إيه يا جماعة؟ ال5. مضروب ال5 اللي هو 120، 1 على 120. في الحالة دي يا جماعة خلي بالك، لو قال لك مثلا ثبتنا شخص منهم، مثلا الشخص ده بجوار مثلا نافذة أو جوار الباب، أو ثبتنا شخص بشكل عام، يعني هيبقى هنعملهم كأنهم صف، يعني أنا هقسم على مضروب 6 في الحالة دي. لو قال لك في السؤال إيه؟ ثبتنا شخص في المسألة، تمام؟ غير كده لأ، أنقص 1 من العدد الكلي. السؤال التالي: وقف 5 لاعبين على خط مستقيم تلك الصورة، فما احتمال أن يقف مالك في الوسط وصديقه المفضل عن يمينه. ماشي يا شباب، أحل السؤال ده بأكتر من طريقة، بس أسهلهم إيه؟ أسهلهم أقول له مضروب الباقي، هم كلهم 5. لما يقف مالك وصديقه في مكان معين ثبتناهم 200 بقى 3، ولا مضروب 3 يا جماعة على مضروب الكل اللي هو 5. هتساوي هنا طبعا فوق 3 زي ما هي، 5 في 4 مضروب 3، دي تروح مع دي، يبقى 1 على كام؟ على 20. أو حلها بالحوادث المستقلة والغير مستقلة. احتمال يقف مالك على اليمين مثلا بيساوي 1 من 5، مالك وقف خلاص، إذا الباقي ل4 يا جماعة. يقف صديقه مثلا في الوسط بتساوي 1 من 4، يبقى برضه 1 على 20 يا جماعة. يعني في أكتر من طريقة للحل. وإذا اختيار تبديل من الأحرف ألف صاد الآن ألف حاء نون يا جماعة مثلا، قال لي إيه هنا السؤال؟ إما احتمال الحصول على كلمة الحصان، طبعا يا جماعة عندي الحروف أهي بكون منها كلمات، صح؟ وأنا بكون كلمة الحصان دي مرة واحدة بس، الكلمة دي هتيجي مرة واحدة فقط، لكن من كم مرة يا جماعة؟ عدد طرق عدد الكلمات قد إيه؟ هتقول لي مضروب 1 2 3 4 5 6، يعني مضروب ال6 يا جماعة. أقول لك بس خلي بالك في حاجة، عندك في حروف مكررة، حرف الألف من غير مرة يا جماعة، بعمل إيه في الحالة دي؟ بقسم على مضروب التكرار يا جماعة. مضروب التكرار مضروب 2 طبعا 2. طب مضروب 6 بكام؟ مضروب 6 ب720، لو حبيت الإمام الحسبة في مشكلة على الاتنين هيدينا إيه؟ 360. يبقى أنا هقدر أعمل يا جماعة كام كلمة؟ 360 كلمة. طب كلمة الحصان دي كام مرة؟ الحصان مرة واحدة بس، يبقى مرة من 360.
وإذا اخترت النقطة إكس عشوائيا على A B يا جماعة، سؤال طبعا احتمال هندسي، مع احتمال تقع على AD. أشوف يا جماعة ال AD قد إيه؟ AD أهو 3، AD 3. طب كله على بعضه كام؟ 3 و2 و4، يبقى كده ده 5 9 يا جماعة. يبقى هقسم كده 3 على كام؟ هقسم الجزء على الكل، 3 على 9 مقسم على 3 يدينا كام يا جماعة؟ يدينا تلت. اختصرها يطلع تلت. ده لو كان طول، افرض كان مساحة نقسم مساحة على مساحة. هنا إذا اختيرت نقطة عشوائية يا جماعة بشكل مجاور، مع احتمال تقع في المنطقة المظللة يا جماعة هنا في الدائرة الداخلية يعني. تمام؟ هجيب مساحة الدائرة الصغيرة على مساحة مين؟ الدائرة الكبيرة. طب الصغيرة يا جماعة نص قطرها كام؟ القطر كله 4، يبقى نص قطر بس ب2. طبعا مساحة الدائرة بتساوي باي ار تربيع، يعني باي ار واحد تربيع يا جماعة على باي ار 2 تربيع اللي هي نص قطر التانية، يعني 2 تربيع باي. طب اللي تحت دي 2 وده 4، كلها 6 يا جماعة، 6 تربيع باي. هنطير باي مع باي خلاص، اللي فوق 4 على 36 يا جماعة. اختصرها يطلع 1 على كام؟ على 9. إذا كان احتمال حدوث A يؤثر في احتمال حدوث B، فإن الحادثتين A و B يكونان يا جماعة. طبعا يؤثر تبقى حوادث مستقلة، غير مستقلة يا جماعة. طبعا يؤثر غير مستقلة، تمام. إنما لا يؤثر يبقى إيه؟ حوادث غير مستقلة. هنا أقول له يا جماعة أهو ال A يؤثر في ال B، إذا هي غير مستقلة. يحتوي صندوق على 13 بطاقة حمراء و13 سوداء و13 زرقاء و13 خضراء، ورقمت كل لون من 1 ل 13. ثم سحب البطاقة من الصندوق دون إرجاع يا جماعة، دون إرجاع. معناه كمان معناه إن الحوادث إيه؟ غير مستقلة. وسحب البطاقة تانية، فما احتمال تحصل البطاقة الأولى رقم 1 والتانية رقم 11. طبعا عندي يا جماعة كم واحد؟ كم رقم واحد؟ كم بطاقة رقم 1؟ عندي بطاقة حمراء رقم 1، بطاقة سوداء رقم 1، بطاقة زرقاء رقم 1، خضراء رقم 1، وهكذا يا جماعة. يبقى عندي 4 كلهم 52. قال لي هنا خلي بالك يا إذا الحوادث مستقلة وغير مستقلة يبقى هضرب. كم واحدة يا جماعة رقم 11؟ عندي برضه 4، بس من كام؟ هنا من 51. الحل هنا من 51. هنجيب بسرعة الحاسبة عشان وقتنا. أقول له هنا 4 على 52 تطلع فوق كده، أقول له ضرب 4 كمان بس على 51 يساوي، طلعت 4 على كام؟ على 663 يا جماعة، اللي هي الأخيرة دي هي رقم دي. السؤال اللي بعده، يبين تصدير يا جماعة بالأعمدة بشكل مقابل عدد الأيام الممطرة إكس، دي إكس يا جماعة عدد الأيام، وهنا الاحتمالات. مع احتمال ده يكون العدد أيام 4 أيام أو 3 أيام يا جماعة، احتمال 4 أو 3 يساوي 4 أيام يا جماعة. هون 4 عند رقم كام؟ 3/10. 3 أيام عند 2/10. طبعا دي بتنافي، أقول له 3/10. هنا أقول له زائد يا جماعة، زائد 2/10. طب ليه قلت زائد؟ لأن حوادث متنافية، تمام كده. عرفتها ازاي؟ كلمة أو، لما جات لنا هناك الوا فيها سيكونس ضربنا، لكن أو نجمع يا جماعة. طبعا في نتائج مشتركة بين الاتنين، اجمع مع بعض يدينا ايه؟ 5/10 يا جماعة. سنبدأ جه من شوية سؤال قرب 13 بطاقة حمراء وهكذا. ده السؤال الطويل. شوف السؤال بيقول لي بس ايه؟ ثم سحب البطاقة من الصندوق دون إرجاع، وسحب بطاقة تانية مع احتمال سحب البطاقة تحت رقم 1 أو، طالما قال لي أو يا جماعة يبقى متنافي وغير متنافي. أو بطاقة زرقاء. رقم 1 اتفقنا كام واحدة؟ رقم 1 عبارة عن 1 بس لنتاني 1 ولا 4؟ 4 صح. 4 رقم 1 يا جماعة من 52. هنا أقول له زائد كم بطاقة زرقاء يا جماعة عندك؟ عندي 13 بطاقة زرقاء من 52. هل في شيء مشترك بينهم؟ بمعنى هل في بطاقة زرقاء تحمل رقم 1؟ أيوة في واحدة. أطرحها يا جماعة، أطرح العدد، أقول له 1 من 52 برضه، تمام كده. يبقى 4 زائد 13 دي 17 ناقص 1 16. 16 على 52 اختصر كده على 4 وعلى 4 يدينا 4 على 13 يا جماعة. يبقى 4 على 13
لأي حادثة A إذا كان احتمال حدوث A 3/10، فإن احتمال عدم حدوث A الشرطة يا جماعة دي معناها اللي فوق دي، فوق شرطة هي اللي معناها عدم حدوث A تساوي كام؟ بطرح من واحد صحيح أقول له 1 ناقص 3/10 اللي هي من يا جماعة 7/10. 7/10. كيس يحتوي 3 كرات حمراء و4 خضراء وكرة واحدة زرقاء، يبقى كله كام يا جماعة؟ عندك 3 و4 7 و1 8. سحبت من الكيس بطاقة كرة واحدة مع احتمال كونها حمراء أو زرقاء. قال لي أو، يبقى هنجمع. خلي بالك. طب الحمراء كام يا باشا؟ الحمراء 3 من كله كام؟ 8. هقول له زائد لأن قال لي أو. طيب حمراء زرقاء كام؟ الزرقاء عندك 1 من 8. هل في شيء مشترك بينهم؟ بمعنى هل في كرة زرقاء نفس تكون برضه حمراء؟ لا، مفيش كلام من ده. إذن يا جماعة هي متنافية، خلي زي ما هي كده. 3 زائد 1 ب4 على 8، يعني اللي فوق نص اللي تحت، يبقى نص. يحتوي كيس على 7 حبات حلوى حمراء و11 حبة صفراء و12 حبة خضراء. أخذ نور حبتي حلوى الواحدة تلو الأخرى يا جماعة. قال تلو، كلمة واحدة ورا التانية، خلي بالك. تلو أو ثم أو حاجة تفيد السيكونس على طول، إذا هي إيه؟ ضرب. هنا ضرب يا جماعة على طول. احتمال تكون خضراء ثم حمراء. ماشي يا شباب، هنا هستعمل الضرب. طب الخضراء عندك كام؟ الأول كله كام على بعضه؟ 7 و11 18 و13 يا جماعة 31. طيب خضراء عندك 13 من 31 ضرب. الحمراء عندك 7 بس من كام يا جماعة؟ هنا من 30. صح، هو ما قالكش ما رجعهاش، ما قالش الحكاية دي خالص، ولكن قال لك واحدة ورا التانية، ما جابش سيرة الإرجاع خالص، لأن هو أكلها. إذا النور هنا نور أكلها بالعافية عليه. واضرب يا جماعة طبعا مع بعضها برضه بالحسبة عشان نختصر وقتنا، مع إني ما بحبش أستعمل حسبة ولكن عشان الوقت بس. هقوله 13 على 31 ضرب 7 بس على 30 بتساوي 91 على 930. يا جماعة رقم جيم هي اللي صح. كيس يحتوي كرتين زرقاء و9 حمراء. احتمال سحب كرتين حمراء الواحدة طول الأخرى. قال برضه يا جماعة كلمة تالو اهي، واحدة ورا التانية، بس يكون هنا حمراء، يعني احتمال حمراء وحمراء. الحمراء عندك كام؟ 9 على كله 11. قال لي دون إرجاع يا جماعة. دون إرجاع معناه إيه؟ العدد بيقل. طب السحبة التانية يصبح الحمراء يبقوا 8 وعدد الكلي يصبح 10. اختصر مع بعض كلها على 2 وعلى 2 تبقى 4 على 5. اضرب 4 في 9 36 و5 في 11 ب55 يا جماعة. اختار بقى. بص ما كرسي لثمان قطعات متساوية هي بالشكل المقابل. إذا قدرت أؤشر واستقر على عدد معين فإن احتمال أن يكون فردي. طبعا من رقم من 1 لحد 8 عندك واحد فردي، عندي النص بالظبط، نصهم فردي. تمام يا شباب، اللي هم كم؟ 4 يعني، يبقى 4 على 8 يعني نص. أختار النص. يحتوي صندوق على 7 كرات زرقاء و6 حمراء و2 بيضاء و3 كرات سوداء. كله كام؟ هذا 7 13 15 18. سحبت كرة واحدة مع احتمال كونها حمراء. طبعا ده أسهل شيء، واحدة بس. كمان الحمراء كام؟ الحمراء 6 كل 18. أما أقسم يا جماعة على 6 وعلى 6 يديني تلت. عدد طرق اختيار 3 طلاب من 7 لتمثيل المدرسة مسابقة ما. هنا هستعمل يا جماعة، هل قال لي شرط من الشروط؟ قال لي مثلا يبدأ حرف الأول، يبدأ اسمه بحرف كذا مثلا، أو يكون من الصف الأول من الصف الكلام من ده. لأ، مفيش أي شروط خالص. إذا هستعمل توافق اللي هم 10 أو 7 هاخدهم تلاتات. 7 سي 3. أوجد ناتج مضروب 80 على مضروب 79 يا جماعة. لو عملتها في الحاسبة هيقول لك ايرور عشان رقم كبير. هنا أحلها إزاي من نفسي؟ هفك بس يا جماعة 8، فك 8 لوحدها تبقى 80. اللي بعدها طبعا 79. وقف لحد ما تروح يا جماعة عشان تروح مع اللي تحت، عشان دي تروح مع دي، يبقى لك بس إيه 80 فقط.
أسئلة سحب خطأ يا شباب. سحب كرة واحدة عشوائيا من صندوقين مختلفين يمثل حدثين مستقلتين. لما اسحب يا جماعة عندي صندوقين وسحبت من دي كرة ومن دي كرة، هل هيأثروا في بعض؟ لا طبعا، يبقى اسمها حدث مستقل. إجابة صحيحة. احتمال وقوع حدثين مستقلتين معا يساوي مجموع احتمالي الحدثتين. لا طبعا يا جماعة، قلنا إيه؟ لما يكون عندك مستقلتين مع بعض أو غير مستقلين بجيب الضرب مش جمع، يكون ضرب اللي هي فيها هواء يا جماعة أو ثم. إذا دي إجابة خاطئة. عند إلقاء قطعة النقود مرتين يكون فضل العينة بالشكل ده يا جماعة، صح ولا غلط؟ طبعا في ال تي وال تي بعدها يا جماعة غلط، المفروض يكون إيه؟ ال تي الصح، تقول اللي بعدها تكون تي ال، صح كده يا جماعة؟ إذا دي إجابة إيه؟ غلط. عند سحب بطاقة عشوائية من 13 بطاقة حمراء وزرقاء وسوداء وخضراء رقمها من 1 إلى 13 فلا يعد. ركز في الكلام يا جماعة عشان هنا الخطأ بيجي في الألفاظ. لا يعد سحب طاقة تحمل رقم 5 أو بطاقة لونها أزرق حارس من نافيتين. بطاقة يا جماعة رقم 5 وبطاقة لونها أزرق، هل دي متنافية ولا غير متنافية؟ دي غير متنافية، صح؟ هو قال لك هنا إيه؟ لا يعد متنافي، إذا هي غير متنافية، إذا كلامه صح. ركز يا جماعة في الكلام، في ألفاظ بتلخبط الناس. يمكن تمثيل غذاء العينة بالرسم الشجري، طبعا كنا نرسمه بالرسم الشجري، ممكن بالجداول، ممكن بالقائمة، حاجات كتير. يحدد مبدأ العدد الأساسي على نماذج الممكنة الحديثة، طبعا إجابة صحيحة. لحد هنا يا جماعة صح. شوف السؤال رقم 7. مضروب العدد صفر يساوي صفر يا جماعة، يساوي صفر. طبعا دي إجابة خاطئة. تمام كده؟ واللي مش عارف يروح فاتح الحاسبة بسرعة، الحاسبة أهي، ويقول له الصفر مضروب شيفت مضروب يا جماعة هتساوي كام؟ يقول لك 1. طب الواحد نفسه يا جماعة، الواحد مضروب برضه يدينا كام؟ برضه يدينا 1. هل معنى كده الصفر يساوي 1؟ طبعا لا. إذا يا جماعة إجابة خاطئة دي. ترتيب العناصر ليس مهم في التباديل، الكلمة غلط. طبعا يا جماعة غلط، التباديل لازم لها إيه؟ ترتيب مهم. تكون حادثتان مستقلتين إذا كان احتمال حدوث أحدهما لا يؤثر في احتمال الآخر. طبعا إجابة صحيحة، لا يؤثر يبقى مستقل. تكون حادثتان متنافيتان إذا كان حدوثهم ممكن في الوقت نفسه. إزاي يا جماعة؟ بقول لك مثلا احتمال سقوط الأمطار واحتمال عدم سقوط الأمطار، دي متنافية ينفع يحصلوا مع بعض؟ طبعا لا. احتمال نجاح الطالب واحتمال رسوبه، احتمال ظهور عدد زوجي أو عدد إيه؟ فردي، ما ينفعش مع بعض في نفس الوقت. إذا دي اسمها حوادث إيه؟ متنافية. سؤال المزاوجة يا شباب. تسمى جبالة غير ممكنة في التجربة، طبعا تسمى إيه؟ فضاء العينة يا جماعة رقم د، فضاء العينة. عدد صحيح موجب هو حاصل ضرب العدد الصحيحة الموجبة التي هي أصغر من أو تساوي ذاك العدد، طبعا بدون الصفر. تعريف من يا جماعة ده؟ تعريف طبعا المضروب. 6 ب2، يا إما أحلها يا جماعة بالحسبة، يا إما أنت عارف دي عبارة عن إيه؟ حاصل ضرب رقمين متتاليين أكبرهم 6، يعني 6 ضرب 5 هيساوي 30 يا جماعة. أو طبق فيها القانون، بيقول لك إيه القانون؟ بيقول لك إن بي آر يساوي مضروب الإن على مضروب الفرق بينهم، إن ناقص آر مضروب، يعني مضروب 6 الفرق بينهم يا جماعة 4. أفك الستة، يلا 6 في 5 في 4 مضروب وقف عشان 4 تحت تروح مع بعضها، 6 في 5 برضه 30. عدد طرق جلوس 5 أشخاص في صف واحد، طبعا قلنا يا جماعة مضروب الإن صف واحد يبقى إن على طول، مضروب الخمسة بكام؟ 5 في 4 في 2 في 1 ب120. سحب جورب من خزانة الملابس دون إرجاع يا جماعة، دون إرجاع، ثم سحب واحد تاني، فإن هاتين الحادثتين تسمى إيه؟ حوادث غير مستقلة. ألف. شوف كده المقالة يا جماعة بتتكلم عن إيه. وعاء فيه 300 بطاقة ب50 بطاقة منها حمراء. إذا سحب بطاقة واحدة من الوعاء يا جماعة عشوائيا مع احتمال ألا تكون حمراء. طب الحمراء 50، يبقى الغير حمراء كام؟ باقي من 300 اللي هو 250، تقول له 250 احتمال. أعمل يا جماعة لست حمراء فوق، لست حمراء هتساوي 250 على 300، اختصر على بعض صفر مع صفر، اقسم على 5 وعلى 5 هتساوي 5 على كام؟ على 6.
صندوق فيه 13 بطاقة حمراء وزيهم زرقاء وزي مثلهم سوداء ومثلهم خضراء، رقمها 11 يا جماعة عشان مسافة البطاقة عشان بدون إرجاع. طب وبعدين ما احتمال تحمل البطاقة الأولى الرقم 1 والبطاقة الثانية رقم 8 يا جماعة؟ تقول له احتمال 1 و هنا و يا جماعة، هنا قال لي واحد، خلي بالك 8 هتساوي رقم 1 عندنا كم مرة؟ عندنا 4 مرات، لأن 1 موجودة هنا وهنا وهنا وهنا، تمام كده، يبقى 4 من كل 52 ضرب ال8 أو 4 يا جماعة، بس من كام؟ قال لي هنا دون إرجاع ولا لأ؟ قال لي دون إرجاع أهي، صح؟ يبقى هنقص 1 يا جماعة كده 51 هتساوي، ويضرب في الحاسب، هتقول له 4 على 52 ضرب 4 برضه يا جماعة بس على 51، يبقى 4 على كام؟ هي تلاتة، أقول بتساوي 4، نرجعها عشان منزعلش الناس، 4 على 6 3 يا جماعة بس. شوف السؤال التالي. ما احتمال سحب بطاقة تحمل رقم 5 أو هنا قال لي أو يا جماعة يبقى إيه؟ يبقى بالجنب، خلي بالك 5 أو لونها أخضر. هقول له إيه؟ ال5 يا جماعة كام مرة؟ 4 مرات من 52 زائد، طب الخضراء عندك كام؟ 13 برضه يا جماعة 52، هنا ما نقصش واحد، المتدافع لازم هي. طب في شيء مشترك بينهم؟ طبعا في، عندي بطاقة واحدة لونها أخضر ورقمها 5، فناقص 1 من 52 يا جماعة. طبعا 17 18 17 يبقى جمع 16 في الآخر، 52 لما أقسم على 4 على 4 هيديني 4 على كام؟ 13. طبعا ده احتمال إيه؟ 5 أو اكتبها كده، احتمال 5 أو أخضر جرين. والفكرة نقود ورمي مكعب أرقام، أوجد احتمال زور الشعار واحتمال عدد إيه المعذور على إيه 6. الشعار نص أو احتمال الشعار مثلا 60 والعدد 6 يا جماعة، خلي بالك و الشعار بيساوي نص، احنا عارفين كلنا ضرب لأن قال لي و احتمال زور عدد 6 سدس، اضرب كله ببعض يساوي 1 على كام؟ على 12. السؤال الأخير يا جماعة. إذا اختيرت نقطة عشوائيا في الشكل المقابل له، ما احتمال وقوعها في المنطقة المظللة؟ كان يا جماعة المظلل عبارة عن نصفي دايرة، يعني في الآخر هما دايرة في الآخر، هي في الآخر دايرة واحدة قطرها كله 6، فنص القطر بس يا جماعة 3، هي دائرة، تمام كده؟ يبقى أنا هجيب مساحة الدائرة على مساحة مين؟ الشكل بالكامل. الدائرة مساحتها بتساوي كام يا جماعة؟ طبعا باي ار تربيع، ار ب3 تربيعها ب9، يبقى 9 باي. احتمال يا جماعة، احتمال في المظلل بتساوي 9 باي مقسومة على مين؟ برضه مساحة الدائرة يا جماعة تحت 9 باي زائد مساحة المستطيل اللي هو 10 في 6، يبقى زائد يا جماعة 60. اضرب ده في الحاسبة زي ما هي بالظبط كده، في الحاسبة اهي هتقول له 9 الباي يا جماعة اللي هي شيفت ضرب، هقسم كل ده على 9 باي برضه زائد 60 هتساوي 32%. اكتبها يا جماعة 32%، اقول له بتساوي 32%. ان شاء الله المرة الجاية بإذن الله نكمل الحلقة الثانية اللي هي حساب المثلثات، ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.